يوم مقابلة فيزا أمريكا هنعمل إيه؟ يوم مقابلة فيزا أمريكا حضرتك كل يوم لو بتنام الساعة 12 واحدة يا ريت تنام بدري شوية عشان أنت محتاج تصحى الساعة 5 الصبح، من 5 ل 6 الصبح. طبعا ده حسب حضرتك ساكن فين أو من المحافظات من القاهرة من الجيزة، حسب بعد مسافتك. طبعا لو كلنا عايزين نعرف السفارة الأمريكية موجودة في ميدان التحرير، مش في ميدان التحرير بالظبط بس جنب ميدان التحرير. طيب انا معايا، انت لو اولا هنقول على حالتين، انت لو بتروح مواصلات فانا ما اعرفش المواصلات، انت بس اي مواصلات من عندك للتحرير اكيد دي حاجه سهله. طيب تعالى بقى نروح للكيس التانية، لو انت معاك عربيه. لو انت معاك عربيه هتعمل ايه؟ لو انت معاك عربيه هتاخد عربيتك وتنزل تركن في جراج التحرير، واوعى اوعى تروح بالعربيه عند السفاره لان مفيش ركنه هناك. حضرتك هتنزل هتركن العربيه، غالبا بتبقى الساعه ب 40 جنيه تقريبا، فمش مشكله يعني، انت راجل رايح امريكا فمش هيفرق معاك 40 جنيه. هتاخد العربية بتاعتك وتروح جراج التحرير، هتطلع من الجراج هتتمشى خطوتين، حتى لو انت مش عارف المكان اسأل فين سفارة امريكا هيشاوروا لك، المشي كله 5 دقايق. هتمشي بتطلع الدي اس وانت داخل عند بتوع الامن عشان يدخلوك بس من الشارع من بره مقفول. هتخش اول ما هتوصل لسور السفارة، حسب بقى انت جيت بدري ولا متأخر، هتلاقي صف طويل قوي. عايزين بس نتفق على شوية حاجات مع بعض قبل ما ننزل من العربية في الجراج. قبل ما ننزل من العربية هنسيب السمارت فونز. لو معاك فاب، معاك اي حاجة الكترونيك ما تاخدش اي حاجة خالص. معاك ساعة عادية روح بيها، معاك ساعة سمارت تسيبها في العربية. ما بيدخلوش اي حاجة الكترونيك ما عدا الموبايل، بس انت بتسيبه بره على الامن وانت داخل. انما اي حاجة الكترونية بقى ايربودز مش عارف اي حاجة ليها علاقة بالالكترونيات ما تاخدهاش معاك. حضرتك بتروح بالدي اس والميعاد الحجز بتاعك، الورقة اللي بيبقى فيها الحجز، تمام. وبتروح بس كل ورق، ما بتاخدش حاجه غير ورق، طبعا الكشف الحساب البنكي ولو انت عامل بروجرام والكلام ده كله. خلاص. بعد كده بعد ما بعد ما تاخد الحاجه بتاعتك، هتاخد الحاجه وتنزل من العربيه زي ما اتفقنا، سايب الالكترونيات كلها. هتروح هتوصل، حسب بقى انت وصلت امتى، مبدئيا كده هتلاقي صف طويل كده عند السفاره واقف. خلاص. بلاش تاخد الحاجات دي لان هناك في كشك هياخد منك فلوس لو انت نسيت ورحت، هياخد منك فلوس. بس يعني هو ما حدش اشتكى منه، بس يعني ما سيبش حاجتي في كشك ما اعرفوش. لكن من الاخر سيب حاجتك في عربيتك. بعد كده حضرتك هتركب العربيه، اسف سوري معلش، بعد كده حضرتك هتروح توصل عند سور السفاره، هتلاقي صف طويل فيه اتنين بيبقوا واقفين. خلاص. الاتنين دول بيشوفوا الاستماره الدي اس بتاعتك والكونفirmation، ورقه الكونفirmation، وتقريبا بباركود او بجهاز معاهم كده، هم بياكدوا لك الميعاد او بيدوا لك الايه، بيتاكدوا ان انت ميعادك مظبوط ويقولوا لك اقف في الصف. بتمشي في الصف لحد ما بتخش جوه السفاره. اول ما بتخش جوه السفاره بتسلم الموبايل بتاعك، بتسلم مفاتيح العربيه. خلاص. لو معاك شنطه صغيره او حاجه او محفظه او الكلام ده كله بتسيبهم برضو، بيفتشوهم. بعد كده بتنزل، تلاقي نفسك نازل على السلم كده او باسانسير، وبتقف في صف تاني تحت كده عشان تخش جوه السفاره تاخد رقم. اول ما بتخش بتبقى مجهز الاربع صور والورق بتاعك والباسبور. بتاخد رقم وبتخش تقعد كده في صاله كبيره، تمام. بعد ما بتقعد في الصاله الكبيره دي بتفضل قاعد، وبعدين الرقم اللي انت واخده ده بيبتدي الارقام دي تعد بقى معاك. الارقام دي اول حاجه انت بتعملها بتروح ترفع البصمه بتاعت العشر صوابع. خلاص. ترفع البصمه بتاعت العشر صوابع. على فكره الموضوع مش مقرف، الموضوع سريع جدا وما بياخدش وقت، يعني ما تقلقش منه. بعد ما بترفع البصمه بتاخد العشر صوابع وبترفع البصمه، بيرجعوك تقعد تاني. وبعد كده بيقوم الناس 10 10 يقول لك مثلا من رقم كذا لرقم كذا، بتروح تقف بقى عشان ايه؟ اللحظه الموعوده. اللحظه الموعوده. هقول لكم من الاخطاء اللي انا عملتها وهي يمكن تسببت في اني اترفضت. على فكره اللي بيكلمكم ده الفيزا بتاعته مرفوضه، انا لسه ما خدتش فيزا امريكا. انا بحكي لك على التجربه اللي انا مريت بيها وبقول لك الاخطاء اللي انا وقعت بيها عشان انت الفيزا بتاعتك ما تترفضش، تمام. وبرده اللي انا بقوله لك مش ضامن لك انه ما يترفضش، لكن بصحح لك الحاجات الغلط اللي انا عملتها. خلاص. حضرتك هتقف في الصف. انا بقى وانا داخل في الصف مثلا كان في ثلاثة اوفيسر مش كونسول، عشان دول لا يرقوا اللي هم يكونوا كونسول. دي عالم، عارف انت اللي هو الامريكاني اللي من شبرا، دول امريكان من شبرا. او البنت اللي انا وقعت فيها كانت امريكانيه من شبرا، انما كان في ناس تانية ديسنت بس ما كانش ليا الحظ معاهم. خلاص. انت هتقف في الصف. خد بالك يعني وانت واقف في الصف، لو انت مش في الاول ومش اول واحد تخش، اضرب بعينك كده على
الكونسول اللي واقفين وشوف طريقتهم في الكلام. في ناس منهم طف قوي وبيتكلموا بطريقه كده، وفي ناس كده هتلاقيها هاديه وبتاع. لو ربنا كرمك وعرفت تظبط كده، عملت زي اسماعيل ياسين، لقيت واحد طف فرحت مخلي اللي قدامك يجي، اللي وراك يجي قدامك، وتاخر نفسك انت عشان تخش مع واحد مش طف، فالدنيا دي هتبقى ألذ وألذ. هما بيتكلموا عربي مفيش مشكله، لكن نصيحه مني ما تتكلمش عربي. انت رايح امريكا اتكلم انجليزي، لان انت هتكلمهم عربي في بعض الاوفيسر ما بيفرقش معاهم، واخد بالك، وهتلاقيه في وسط الكلام بيقول لك كلمتين ثلاثه عربي. لكن انا رايي انجلش، وانجلش حلو قوي. وخليك ما تقولش انجلش صعب، يعني قول الكلمتين اللي انت عارفهم. انت لو اتكلمت عربي مش شرط لو اتكلمت عربي هتسقط، لكن انا بقول لك الاحسن والاقوى ان هي في الاخر حظ مش اكتر. يعني حضرتك كل اللي هتعمله ان انت هتخش عليه جود مورنينج، هتتكلم معاه، هنسال بقى، هيسال الاسئله الشائعه. رايح امريكا ليه؟ عشان سياحه. طيب رايح فين في امريكا؟ بلاش الدباجه، تايم سكوير، تمثال الحريه. انا لسه ما ذاكرتش قوي نيويورك عشان اقول لك في الفيديو ده ايه هو، بس ممكن بعد كده ذاكر واقول لك. لكن يا ريت تذاكر نيويورك حلو قوي لو انت متارجت على نيويورك. لو متارجت على كاليفورنيا ذاكر كاليفورنيا. ذاكر كاليفورنيا يعني ايه؟ ما بقولكش الموضوع صعب يا باشا. احنا الفيديوهات حبايبنا البلوجرز والفلوجرز عاملين فيديوهات في كل حته في العالم. خش اقفش واحد من الفلوجرز اللي راح كاليفورنيا واسمع له 3 4 فيديوهات وشوف في ايه الاماكن الحلوه. سجل الاماكن دي في ورقه وقلم وحاول تحفظها يا عم، يا ريت. وتحفظ وتعرف كل مكان بيتعمل فيه ايه، لان في اوفيسرز رخمين تقول لك ايه، طب انت رايح تعمل ايه في التايم سكوير؟ ايه ده انت غلسه قوي، طب انت بتيجي الهرم بتعملي ايه في الهرم؟ يعني بس هتعمل ايه؟ ما انت عايز منها الفيزا، انت دافع فلوس خلاص. فزي ما بقول لك كده، انت هتعمل ايه؟ انت القصه كلها ان انت هتقول لها، هتقول انا عايز ايه او انا رايح فين اعمل ايه. خلاص. ممكن بقى تسألك دي انت بتشتغل ايه دلوقتي عشان تتأكد ان اللي انت كاتبه صح. مفيش اسئلة ثابتة، لكن في الاخر لو حسوا ان واحد واقف قدامهم اولا شكله شيك يرقى ان هو يعرف ان هو بيسافر بره سياحة، خلاص. يعني مثلا ايه، انا مش طبعا اخواتي الفلاحين دول حبايبي، بس انت النهارده لما تبقى رايح تطلع فيزا امريكا ما تروحش بالجلابيه، خلاص، او ما تروحش بلبس مبهدل. هات احسن لبس، لو فرح اخوك او فرح ابن عمك هات احسن لبس وروح بيه، خلاص. اهم حاجه شكلك يبقى منمق، واقف ثابت. اتعامل معاهم يعني ايه، ما تبقاش متمحلس. اتعامل معاهم، خدتها يا جدعان، ما خدتهاش خلاص ده نصيب. يعني بلاش تبقى مرمي عليهم، خلاص. هو الناس بتقول لك بقى ايه، اصلهم دارسين بادي لانجويج، اصلهم جامدين في زحليقه، ولا هم جامدين ولا منيلين، وكلهم على باب الله. وفي منهم ناس كبيره اصلا قاعده بالعافيه على الكاونتر، خلاص. اولا هم مش عاملين برايفسي خالص، انت واقف كانك واقف على محطه تذاكر قطر، واخد بالك. لكن في الاخر مش مهم اللي انا بقوله ده كله، انا عايزك تطلع من السفاره الفيزا الحلوه مختوم على الباسبور بتاعك. لو قبلتك طبعا هتاخد منك الباسبور، لو رفضتك هتديك ورقه بيضه كده اي كلام، وهتضطر ساعتها ان انت لازم تستنى 6 شهور قبل ما تقدم ايه تاني. والافضل ان انت لما يحصل معاك كده ان انت تخبط لك سفريه لبنان ولا ماليزيا، ولا تطلع واحده تضرب لك واحده شنجن، ولا في اي حاجه تكون تركيا ولا حاجه سهله، بحيث ان انت تبقى غيرت الكيس اللي انت كنت عليها قبل كده. معلش انا طولت عليكم في الفيديو شويه، بس حبيت احكي لكم اليوم ايه بالكامل. اتمنى ان يكون الفيديو ده عجبكم، ولو عجبكم الفيديو قولوا لي عشان اديكم شويه تيبس كمان ونصايح عن موضوع فيزا امريكا، او الاخطاء اللي انا وقعت فيها وما خدتش فيها الفيزا. وان شاء الله المره الجايه يكون ربنا كريم وليا نصيب ان انا اعالج الحاجات دي، وان انا اكون كسبت فيكم ثواب فاخدها كمان انا كمان معاكم. شكرا، سلام عليكم.